الرحمن، وا عبد الرحمن، وتعالى وهذاك المرقط وانت فينك؟ وا عبد الرحمن. السويطه والمصيبة والكارثه، شحال من مرة بقيت عبد يديك عبد الرحمن. انا سميتي عبدو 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 عبدو، فهمتي؟ جيتي. جيتي. الحمد لله على سلامتك. اي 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 كبرتي العفريته دياليتي. وي لما كثير تحشم فيا. إيه. يعطيك على السلامة. عرفتي خويا على الطريق ضربت من إيزان للقويرة لدار زاكورة والسعيدية، حتى جيت عندكم هاد الدار البيضاء هادي. إيه. يا اسقع ايام. جي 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 جي. باش نشوفك. جي تي جي زي جي زي جي. راه طالب جدك فرانشيسكا ديال النحس ديال هذاك ما عرفتش طجات ما عرفتش حرقات ولا زيد زيد عليك زيد. زيد. ها هي الشمبريره ديالك، يلا طلعي لي مع راسك. على خنز كيقلب في هاد الدار تيقلب الموتى. شد دويرات هاد البلاد عندكم، ما كاين على الخنز والطوط وبنات البلاد النهار وما طالوا مقابلين راسهم في المري، ما يعرفوا لا عجينه لا تخمال لا صابون. حضرت السلامة. عرفتي هذيك فرانسيسكا هذيك شعكاكه اللي كانت عندنا والو كتقابل هذاك الخنز ديال هذاك الخنز ديك التخنز ديك الطاط، كتقول لي انا اللي خنز. الحمد لله ملي طجات، الحمد لله كنت كدير لي الشقيقة في الراس. بان لي يا خويا انا اللي ندير شقه في هاد الدار. درك عا قول لي، شوف هذيك الكاليشه ديال ختكم، شوف الصغير كي مسرسل في الفراش، تقول عندها سالف عبله حضر السلامة. شوف انت راه الضوق هذيك الضوق راه ما كتساليش من البيع. كتسالي هادشي. ما علينا ما علينا. عرفتيني شنو باقي دابا؟ يا خديجة واجرك على الله. يا خي القصعه جبتها، الخضرة جبتها من ايزان، وزيد ارا برا على شي طاجين زيد. زيد راه زيدي خدوج زيدي زيدي. ما تجيش تقول لي يا خدوج، خديجة ولا خدوج؟ هو جا لا تقولوا ما جا طاجين 7 رجال. زيد اخويا زيد زيد سيري. الله يرضي عليك امي، الله يرضي عليك في هذا النهار هذا. بلاتي شور بعدا شوية راه كيتشنشط. انا تقارت بديك الساندويتش ديك الطون وديك الشي تقارت. يا خديجة معاك ما كاين غير الطواجن والمسمن والبطبوط والمسقي. يلا زيد زيد كول كول زيد كول. وقول لي بعدا شحال غادي تشد في ديك القصعه ديال الفلوس الصقع؟ قصعه عليا غتوحى عليا ندير عاوتاني. شكون قصعه؟ شنو التخجلي؟ ما كاين قصعه ما كاين شنو علاش باغي تعرفي علاش؟ يا ويلي تماك تقلبتي ولا بحالك بحال امك. ادوي عا كتسمي حس الفلوس كتقلب ديال قومك. وعرفتي شنو 13 مابقاش صعيب. اي شو صيحتي القصعه نيت ديال القصعه. انا الفلوس انا خصني نعيش 5 سنين في هاد الدار، عاد تقول لي واش كاين فلوس ولا كاين داكشي، تقول لي انا تحلي عليا انا. وهذيك الكانيشه ديال اختكم حتى هي عندها حق في القصعه. واسمح لي انا خاصني حقي. ولا عرفتي شنو مليح؟ عرفتي الطاجين بان ليا حماض. وانت اللي حمضتينيت بناقص ربحي بيه ربحي بيه. تفو توحلوها ليا صافي. نقاد ديري نقنات وتجي تكملي ليا صافي. يا ويلي تما الدري دص راسو المدينة دغاولي تفقع. وسير سير نيت انا نتقوت راني ضربت شي طريق. السلام. خير من عطاه الله يا الوالد، الله يرحمك الله. ضربك جن ولا شنو؟ وتا جنيه، اش من جنيه؟ جنيه؟ جنيه واحد خيتنا البارد داخل. خيتنا؟ يا هذيك اختي هذيك، شنو جنيه؟ لاباس ولا بخير؟ اش من اختك؟ اش من اختك؟ اختي من امي ماشي بحال هذيك دميان صيصيص، مجوجه امي مجوجه بعمي مكول. شنو عمي؟ قتلتني عمي مكول هذاك عمي مكول. كلشي.